استني بس اما تبص لي ولا تكلمني ولا حاجه. انت عايزه ايه يا اختي؟ انت عايزه ايه؟ عايزه حنيه يا اختي؟ عايزه حنيه؟ عايزه حنيه؟ تعالى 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 على حجري، تعالى على حجري اتدلع رجلي يا رمان، وتعالى على حجري يا رمان. دلع وجري يا رمان، وتعالى على حجري يا رمان، يا رمان اجري اجري يا رمان. دلع على الحجري، تعالى على حجري، تعالى على حجري. يا اختي